انتم عم بتشوفوا يعني تراكمات جيدة جدا في اغلب المناطق، يعني مستوى الرصيف تقريبا نقدر نحكي عنه. في كل مكان هناك ثلج، والثلج ما زال ينزل. ديروا بالكم شوي، الجو كثير بارد، يعني بنقدر نحكي عنه الحرارة تحت الصفر في اغلب مناطق المملكة.